ما عرفتش ملي كنجبدوا الاكل الصحي كنقولوا يا كيكون ما كيكونش بنين. صراحة داكشي اللي ماشي صحي هو اللي بنين. اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي هي صحية 100%، جربوها وردوا عليا، واعرة بزاف. غناخدو بصله غادي نقطعوها هكا مكعبات رقيقه، غادي ناخدو دريس ديال الثومه حتى هو نقطعوه بهذا الشكل، نديروه في مقلة، نديرو شوية ديال الملحة، شوية ديال الابزار، شوية ديال البابريكا، شوية ديال زيت البلدية، وهاد الضويمه هادي اللي كتشوفوا من بعد غنشارك معكم كيفاش كنصايبوها بمرق العظام، فيها واحد الكولاجين خطير بزاف. من بعد كنخليو الخليط كان كيتشحر، غناخدو فليفله غادي نشويوها، غادي نحيدو لها الزريعه ديالها ونحيدو لها القشرة ديالها ونقطعوها على هذا الشكل هكا كيف ما كتشوفوا، مكعبات صغيرة وكنمعكوها مزيان. من بعد كنجيبو الدنجاله حتى هي bien sûr راه كنشويوهم بجوج في دقه واحدة، وكان حتى هي كنحيدو لها القشرة ديالها، هادي راه سخونة بزاف حرقاتني صراحة. المهم كنعمكوها على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. ومن بعد كنجيبو مطيشه تكون صغيرة او متوسطه ماشي مشكل، نقشروا لها القشرة ديالها، نحيدوا لها ديك الزريعه اللي كتكون لداخل، ضروري باش ما تهضرش ديك الحموضة. ومن بعد غادي نقطعوها مكعبات صغيرة على هذا الشكل هكا. من بعد غادي نضيفوها على الخليط ديالنا اللي déjà تشحر، يعني البصيله تعسلات وتشحرات مع ديك القامة. ومن بعد كنخليوها حتى هي كتدبل وكتشحر مع الخليط كامل. كناخذو هنا الحمص اللي كيكون déjà مفزك من قبل وكنشدوه كنسلقوه واحد شوية، لانه خصو ضروري تسلق باش يطيب حتى تيطيب لينا. كنديرو معاه واحد شوية ديال الملحة. من بعد ما كيطيب كنضيفو واحد شوية ديال الحمص مع داك الماء اللي سلقنا فيه الحمص حتى هو. كنضيفو الدنجال والفلفل الحمراء حتى هي، من الاحسن الفلفله الحمراء احسن من الفلفله الخضراء، كتعطي واحد النكهة زوينة. شوية ديال المعدنوس، قزبر ومعدنوس، وشوية ديال الكمون ضروري حتى الاخر باش ما يطلقش لنا المروره. ومن بعد ها الوصفة ديالنا واجدة، كناكلوها بالصحة والراحة. احسن وصفه صراحة جربتها، خطيرة بزاف، جربوها وردوا عليا في commentaire.